بسم الله الرحمن الرحيم. يا من يريد الجنة، يا من يشتاق إلى الجنة، يا من يريد أن يكون من أصحاب الجنة، اسمع للمشتاق ابن القيم ماذا يقول عن خطبة الجنة. يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت ومن طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان، أو كنت تدري أين مسكنها جعلت السعي منك لها على الأجفان. يا من يريد أن يدخل من تلك الأبواب، يا من يريد أن يدخل من تلك الأبواب، أبواب الجنة، اسمع لابن القيم ماذا يقول تشويقا عن أبواب الجنة. أبوابها حق 8 أتت في النص وهي لصاحب الإحسان، باب الجهاد وذاك أعلاها، وباب الصوم يدعى الباب بالريان، ولكل سعي صالح باب ورب السعي منه داخل بأمان. أما أنهار الجنة وطعام أهل الجنة ولباسهم وفرشهم فهو شيء آخر من النعيم لأهلها. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. إن الجنة أحبتي في الله قيعان، نعم إنها قيعان، وإن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا سلعة الرحمن ليس ينالها في الألف إلا واحد الاثنان، يا سلعة الرحمن ماذا كفؤها إلا أولو التقوى مع الإيمان، يا سلعة الرحمن سوقك كاسد بين الأراذل سفلة الحيوان، يا سلعة الرحمن أين المشتري فلقد عرضت بأيسر الأثمان. مؤسسة يرموك تقدمكم مع فضيلة الشيخ عبد الواحد بن رجاء المغربي في نونية ابن القيم في وصف الجنة. يا من يريد الجنة، يا من يشتاق إلى الجنة، يا من يريد أن يكون من أصحاب الجنة، اسمع للمشتاق ابن القيم ماذا يقول عن خطبة الجنة، ماذا يقول لأوليائه المتمسكين بالكتاب والسنة. اسمع لابن القيم يرحمه الله ماذا يقول عن خطبة الجنة وعن الجنة ونعيمها. يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، لو كنت تدري من خطبت ومن طلبت بذلت ما تحوي من الأثمان، أو كنت تدري أين مسكنها جعلت السعي منك لها على الأجفان، ولقد وصفت طريق مسكنها فإن رمت الوصال فلا تكن بالوان، أسرع وحث السير جهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان، فاعشق وحدث بالوصال النفس وابذل مهرها ما دمت ذا إمكان، واجعل صيامك قبل لقياها ويوم الوصل يوم الفطر من رمضان، واجعل نعوت جمالها الحادي وسر تلقى المخاوف وهي ذات أمان، لا يلهينك منزل لعبت به أيدي البلا مذ سالف الأزمان،
فلقد ترحل عنه كل مسرة وتبدلت بالهم والأحزان. سجن يضيق بصاحب الإيمان لكن جنة المأوى لذي الكفران. سكانها أهل الجهالة والبطالة والسفاهة أنجس السكان. وألذهم عيشا فجاهلهم بحق الله ثم حقائق القرآن. عمرت بهم هذه الديار وأقفرت منهم ربوع العلم والإيمان. قد آثروا الدنيا ولذة عيشها الفاني على الجنات والرضوان. صحبوا الأماني وابتلوا بحظوظهم ورضوا بكل مذلة وهوان. كدحا وكدا لا يفتر عنهم ما فيه من غم ومن أحزان. والله لو شاهدتها تلك الصدور رأيتها كمراجل النيران. ووقودها الشهوات والحسرات والآلام لا تخبو مدى الأزمان. أبدانهم أجداث هاتيك النفوس اللائي قد قبرت مع الأبدان. أرواحهم في وحشة وجسومهم في كدحها لا في رضا الرحمن. هربوا من الرق الذي خلقوا له فبلوا برق النفس والشيطان. لا ترضى ما اختاروه هم لنفوسهم فقد ارتضوا بالذل والحرمان. لو ساوت الدنيا جناح بعوضة لم يسق منها الرب ذا الكفران. لكنها والله أحقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيران. لا يرتجى منها الوفاء لصبها أين الوفا من غادر خوان. طبعت على كدر فكيف ينالها صفوا أهذا قط في الإمكان. يا عاشق الدنيا تأهب للذي قد ناله العشاق كل زمان. أوما سمعت بل رأيت مصارع العشاق من شيب ومن شبان. فاسمع يا من يشتاق إلى الجنة، اسمع أوصافها، اسمع أوصاف تلك المنازل ربة الإحسان، واسمع ما قاله ابن القيم عنها يرحمه الله. فاسمع إذن أوصافها وصفاتها تلك المنازل ربة الإحسان. هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفاني. دار السلام وجنة المأوى ومنزل عسكر الإيمان والقرآن. فالدار دار سلامة وخطابهم فيها سلام واسم ذي الغفران. درجاتها 100 وما بين 2 فذاك في التحقيق للحسبان. مثل الذي بين السماء وبين هذه الأرض قول الصادق البرهان. لكن عاليها هو الفردوس مسقوف بعرش الخالق الرحمن. وسط الجنان وعلوها فلذاك كانت قبة من أحسن البنيان. منه تفجر سائر الأنهار فالمنبوع منه نازل بجنان. يا من يريد أن يدخل من تلك الأبواب، يا من يريد أن يدخل من تلك الأبواب، أبواب الجنة، اسمع لابن القيم ماذا يقول تشويقا عن أبواب الجنة. أبوابها حق 8 أتت في النص وهي لصاحب الإحسان.
باب الجهاد وذاك أعلاها، وباب الصوم يدعى الباب بالريان. ولكل سعي صالح باب، ورب السعي منه داخل بأمان. ولسوف يدعى المرء من أبوابها جمعا إذا وفى حلى الإيمان. منهم أبو بكر هو الصديق، ذاك خليفة المبعوث بالقرآن. هذا وفتح الباب ليس بممكن إلا بمفتاح على أسنان. مفتاحه بشهادة الإخلاص والتوحيد، تلك شهادة الإيمان. أسنانه الأعمال وهي شرائع الإسلام، والمفتاح بالأسنان. لا تلغين هذا المثال فكم به من حل إشكال لذي العرفان. هذا ومن يدخل فليس بداخل إلا بتوقيع من الرحمن. وكذاك يكتب للفتى لدخوله من قبل توقيعان مشهوران، إحداهما بعد الممات وعرض أرواح العباد به على الديان. فيقول رب العرش جل جلاله للكاتبين وهم أولو الديوان: ذا الاسم في الديوان يكتب، ذاك ديوان الجنان مجاور المنان. ديوان عليين أصحاب القرآن، وسنة المبعوث بالقرآن. فإذا انتهى للجسر يوم الحشر يعطى للدخول إذا كتابا ثاني، عنوانه هذا الكتاب من عزيز راحم لفلان ابن فلان. فدعوه يدخل جنة المأوى التي ارتفعت، ولكن القطوف دواني. هذا وقد كتب اسمه مذ كان في الأرحام قبل ولادة الإنسان، بل قبل ذاك وهو وقت القبضتين كلاهما للعدل والإحسان. سبحان ذي الجبروت والملكوت والإجلال والإكرام والسبحان. والله أكبر عالم الأسرار والإعلان واللحظات بالأجفان. والحمد لله السميع لسائر الأصوات من سر ومن إعلان. وهو الموحد والمسبح والممجد والحميد ومنزل القرآن، والأمر من قبل ومن بعد له سبحانك اللهم ذا السلطان. أما صفة أول زمرة تدخل الجنة وهم السابقون السابقون، فاسمع لابن القيم رحمه الله كيف يصف حالهم عند دخول الجنة، وكيف يصف تفاضلهم وذكر أعلى منزلتهم ودرجاتهم، إذ يقول يرحمه الله: هذا وأول زمرة فوجوههم كالبدر ليل الست بعد 8. السابقون هم وقد كانوا هنا أيضا أولي سبق إلى الإحسان. والزمرة الأخرى كأضواء كوكب في الأفق تنظره به العينان. أمشاطهم ذهب ورشحهم فمسك خالص يا ذلة الحرمان. ويرى الذين بذيلها من فوقهم مثل الكواكب رؤية بعيان. ما ذاك مختصا برسل الله، بل لهم وللصديق ذي الإيمان. هذا وأعلاهم فناظر ربه في كل يوم وقته الطرفان.
لكن أدناهم وما فيهم دني إذ ليس في الجنات من نقصان فهو الذي تلفى مسافة ملكه بسنيننا 2000 كاملتان فيرى بها أقصاه حقا مثل رؤيته لأدناه القريب الداني أوما سمعت بأن آخر أهلها يعطيه رب العرش ذو الغفران أضعاف دنيانا جميعا 10 أمثال لها سبحان ذي الإحسان هذا وسنهم 3 مع 30 التي هي قوة الشبان والطول طول أبيهم 60 لكن عرضهم 7 بلا نقصان ألوانهم بيض وليس لهم لحى جعد الشعور مكحل الأجفان هذا كمال الحسن في أبشارهم وشعورهم وكذلك العينان إذا أردت أخي وأختي أن تدخلوا الجنة وتكونوا من السابقين لها اتقوا الله في أقوالكم وأفعالكم وسائر حياتكم وراقبوا الله في كل شيء واسمعوا لابن القيم ماذا يقول في ذلك وكن حامدا شاكرا ذاكرا لله حتى تكون من السابقين دخولا إلى الجنة هذا وأولهم دخولا خير خلق الله من قد خص بالقرآن والأنبياء على مراتبهم من التفضيل تلك مواهب المنان هذا وأمة أحمد سباق باقي الخلق عند دخولهم بجنان وأحقهم بالسبق أسبقهم إلى الإسلام والتصديق بالقرآن وكذا أبو بكر هو الصديق أسبقهم دخولا قول ذي البرهان هذا وأولهم دخولا فهو حماد على الحالات للرحمن إن كان في السراء أصبح حامدا أو كان في الضراء فحمد ثاني هذا الذي هو عارف بإلهه وصفاته وكماله الرباني وكذا الشهيد فسبقه متيقن وهو الجدير بذلك الإحسان وكذلك المملوك حين يقوم بالحقين سباق بغير تواني وكذا فقير ذو عيال ليس بالملحاح بل ذو عفة وصيان أما عدد الجنات وأجناسها فاسمع لابن القيم يرحمه الله ماذا يقول عن ذلك والجنة اسم الجنس وهي كثيرة جدا ولكن أصلها نوعان ذهبيتان بكل ما حوتاه من حلي وآنية ومن بنيان وكذاك أيضا فضة 2 من حلي وبنيان وكل أواني لكن دار الخلد والمأوى وعدن والسلام إضافة لمعاني لكنما الفردوس أعلاها وأوسطها مساكن صفوة الرحمن أعلاه منزلة لأعلى الخلق منزلة هو المبعوث بالقرآن وهي الوسيلة وهي أعلى رتبة خلصت له فضلا من الرحمن سبحان من غرست يداه جنة الفردوس عند تكامل البنيان
ويداه أيضا أتقنت لبنائها، فتبارك الرحمن أعظم باني. فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به الأذنان، كلا ولا قلب به خطر المثال له، تعالى الله ذو السلطان. أما بناء الجنة وأرضها وحصباؤها وترابها وغرفاتها فنعم ذاك النعيم، نعم نعم ذاك النعيم. فإذا أردت أخي وأختي دخول تلك الغرفات والخيام فشد العزم وكن صاحب همة عالية للخير، كن صاحب همة عالية للجنة. واسمع لابن القيم ماذا يقول عن ذلك: وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان، وقصورها من لؤلؤ وزبرجد أو فضة أو خالص العقيان، وكذاك من در وياقوت به نظم البناء بغاية الإتقان، والطين مسك خالص أو زعفران جاء بذا أثران مقبولان، والأرض مرمرة كخالص فضة مثل المرات تناله العينان، حصباؤها در وياقوت كذاك لآلئ نثرت كنثر جمان، وترابها من زعفران أو من المسك الذي ما استل من غزلان، غرفاتها في الجو ينظر بطنها من ظهرها والظهر من بطنان، سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن، 60 ميلا طولها في الجو في كل الزوايا أجمل النسوان، يغشى الجميع فلا يشاهد بعضهم بعضا وهذا لاتساع مكان، فيها مقاصير بها الأبواب من ذهب ودر زين بالمرجان، وخيامها منصوبة برياضها وشواطئ الأنهار ذي الجريان، ما في الخيام سوى التي لو قابلت للنيرين لقلت منكسفان، لله هاتيك الخيام فكم بها للقلب من علق ومن أشجان، فيهن حور قاصرات الطرف خيرات حسان هن خير حسان، خيرات أخلاق حسان أوجها فالحسن والإحسان متفقان. أخي الحبيب، أختي المسلمة، إذا أردتم أن تجلسوا في ظلال أشجار الجنة وتأكلوا من ثمارها، نعم، فشد العزم بإيمانك ويقينك بخالقك، نعم. واسمع لابن القيم ماذا يقول عن أشجار وثمار وظلال الجنة: أشجارها نوعان منها ما له في هذه الدنيا مثال ثاني، كالسدر أصل النبق مخضود مكان الشوك من ثمر ذوي ألوان، هذا وظل السدر من خير الظلال ونفعه الترويح للأبدان، وثماره أيضا ذوات منافع من بعضها تفريح ذي الأحزان، والطلح وهو الموز منضود كما نضدت يد بأصابع وبنان، وكذلك الرمان والأعناب والنخل التي منها القطوف دوان،
هذا ونوع ما له في هذه الدنيا نظير كي يرى بعيان. يكفي من التعداد قول إلهنا من كل فاكهة بها زوجان، فيلذها في الأكل عند منالها وتلذها من قبله العينان. يا طيبها تيك الثمار وغرسها في المسك ذاك الترب للبستان. وكذلك الماء الذي يسقى به يا طيب ذاك الورد للظمآن. وإذا تناولت الثمار أتت نظيرتها فحلت دونها بمكان. لم تنقطع أبدا ولم ترقب نزول الشمس من حمل إلى ميزان. وكذاك لم تمنع ولم تحتج إلى أن ترتقي للقنو في العيدان. بل ذللت تلك القطوف فكيف ما شئت انتزعت بأسهل الإمكان. يا خسارة والله، يا خسارة والله لمن يسمع الغناء في الدنيا. كيف آثر الأدنى على الأعلى هناك في الجنة. يا من يريد أن يسمع غناء الجنة، غناء الحور العين في الجنة. أتراك تقدم لذة الفساق في الدنيا على لذة النعيم المقيم هناك، لذة الأبرار في الجنة؟ اسمع لابن القيم ماذا يقول عن سماع أهل الجنة. قال ابن عباس: ويرسل ربنا ريحا تهز ذوائب الأغصان فتثير أصواتا تلذ لمسمع الإنسان كالنغمات بالأوزان. يا لذة الأسماع لا تتعوضي بلذاذة الأوتار والعيدان. أوما سمعت سماعهم فيها غناء الحور بالأصوات والألحان. وهل لذياك السماع فإنه ملئت به الأذنان بالإحسان. وهل لذياك السماع وطيبه من مثل أقمار على أغصان. وهل لذياك السماع فكم به للقلب من طرب ومن أشجان. وهل لذياك السماع ولم أقل ذياك تصغيرا له بلساني. ما ظن سامعي بصوت أطيب الأصوات من حور الجنان حسان. نحن النواعم والخوالد خيرات كاملات الحسن والإحسان. لسنا نموت ولا نخاف وما لنا سخط ولا ضغن من الأضغان. طوبى لمن كنا له وكذاك طوبى للذي هو حظنا لفظان. نزه سماعك إن أردت سماع ذياك الغنى عن هذه الألحان. لا تؤثر الأدنى على الأعلى فتحرم ذا وذا يا ذلة الحرمان. إن اختيارك للسماع النازل الأدنى على الأعلى من النقصان. والله إن سماعهم في القلب والإيمان مثل السم في الأبدان. والله من فك الذي هو دأبه أبدا من الإشراك بالرحمن. فالقلب بيت الرب جل جلاله حبا وإخلاصا مع الإحسان. فإذا تعلق بالسماع أصاره عبدا لكل فلانة وفلان. حب الكتاب وحب ألحان الغنى في قلب عبد ليس يجتمعان. فقل الكتاب عليهم لما رأوا تقييده بشرائع الإيمان. وله خف عليهم لما رأوا ما فيه من طرب ومن ألحان.
قوت النفوس وإنما القرآن قوت القلب أنى يستوي القوتان وألذهم فيه أقلهم من العقل الصحيح فسل أخا العرفان يا لذة الفساق لست كلذة الأبرار لست كلذة الأبرار في عقل ولا قرآن. أما أنهار الجنة وطعام أهل الجنة ولباسهم وفرشهم فهو شيء آخر من النعيم لأهلها. فاسمع لابن القيم رحمه الله ماذا يقول عن ذلك: أنهارها في غير أخدود جرت سبحان ممسكها عن الفيضان من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة وما للنهر من نقصان عسل مصفى ثم ماء ثم خمر ثم أنهار من الألبان والله ما تلك المواد كهذه لكنهما في اللفظ مجتمعان هذا وبينهما يسير تشابه وهو اشتراك قام بالأذهان وطعامهم ما تشتهيه نفوسهم ولحوم طير ناعم وسمان وفواكه شتى بحسب مناهم يا شبعة كملت لذي الإيمان لحم وخمر والنساء وفواكه والطيب مع روح ومع ريحان وصحافهم ذهب تطوف عليهم بأكف خدام من الولدان يسقون فيها من رحيق ختمه بالمسك أوله كمثل الثاني مع خمرة لذت لشاربها بلا غول ولا داء ولا نقصان وشرابهم من سلسبيل مزجه الكافور ذاك شراب ذي الإحسان هذا شراب أولي اليمين ولكن الأبرار شربهم شراب ثاني يدعى بتسنيم سنام شربهم شرب المقرب خيرة الرحمن لكن أصحاب اليمين فأهل مزج بالمباح وليس بالعصيان مزج الشراب لهم كما مزجوهم الأعمال ذاك المزج بالميزان هذا وتصريف المآكل منهم عرق يفيض لهم من الأبدان كروائح المسك الذي ما فيه خلق غيره من سائر الألوان فتعود هاتيك البطون ضوامرا تبغي الطعام على مدى الأزمان لا غائط فيها ولا بول ولا مخط ولا بصق من الإنسان ولهم جشاء ريحه مسك يكون به تمام الهضم بالإحسان هذا وهذا صح عنه فواحد في مسلم ولأحمد الأثران وهم الملوك على الأسرة فوق هاتيك الرؤوس مرصع التيجان ولباسهم من سندس خضر ومن استبرق نوعان معروفان ما ذاك من دود بنى من فوقه تلك البيوت وعاد ذا الطيران كلا ولا نسجت على المنوال نسج ثيابنا بالقطن والكتان لكنها حلل تشق ثمارها عنها رأيت شقائق النعمان
بيض وخضر ثم صفر ثم حمر كالرباط بأحسن الألوان. لا تقربوا الدنس المقرب للبلا ما للبلا فيهن من سلطان. ونصيف إحداهن وهو خمارها ليست له الدنيا من الأثمان. 70 من حلل عليها لا تعوق الطرف عن مخ ورسيقان. لكن يراه من وراء ذا كله مثل الشراب لذي زجاج أواني. والفرش من استبرق قد بطنت ما ظنكم بطهارة لبطان. مرفوعة فوق الأسرة يتكي هو والحبيب بخلوة وأمان. يتحدثان على الأرائك ما ترى حبين في الخلوات ينتجيان. هذا وكم زربية ونمارق ووسائد صفت بلا حسبان. والحلي أصفى لؤلؤ وزبرجد وكذاك أسورة من العقيان. ما ذاك يختص الإناث وإنما هو للإناث كذاك للذكران. التاركين لباسه في هذه الدنيا لأجل لباسه بجنان. أوما سمعت بأن حليتهم إلى حيث انتهاء وضوئهم بوزان. ما ذاك إلا موضع الكعبين والزندين للساقان والعضدان. وكذاك أهل الفقه مختلفون في هذا وفيه عندهم قولان. والراجح الأقوى انتهاء وضوئنا للمرفقين كذلك الكعبان. هذا الذي قد حده الرحمن في القرآن لا تعدل عن القرآن. واحفظ حدود الرب لا تتعدها وكذاك لا تجنح إلى النقصان. وانظر إلى فعل الرسول تجده قد أبدى المراد وجاء بالتبيان. أما صفة عرائس الجنة وحسنهن وجمالهن ولذة وصالهن ومهورهن فاسمع لذلك النعيم المقيم. يا من يريد هذا النعيم اسمع واتق الله في نفسك، اتق الله في ربك، اتق الله في أولادك وفي أوقاتك، وخف الله حتى تنال ذلك النعيم المقيم. اسمع لابن القيم كيف يصف عرائس الجنة. يا من يطوف بكعبة الحسن التي حفت بذاك الحجر والأركان. ويظل يسعى دائما حول الصفا ومحسر مسعاه للعلمان. ويروم قربان الوصال على منى والخيف يحجبه عن القربان. فلذا تراه محرما أبدا وموضع حله منه فليس بدان. يبغي التمتع مفردا من حبه متجردا يبغي شفيع قران. فيظل بالجمرات يرمي قلبه هذه مناسكه بكل زمان. والناس قد قضوا مناسكهم وقد حثوا ركائبهم إلى الأوطان. وحدت بهم همم لهم وعزائم نحو المنازل أول الأزمان. رفعت لهم في السير أعلام الوصال فشمروا يا خيبة القسحاء.
وحدت بهم همم لهم وعزائم نحو المنازل أول الأزمان. رفعت لهم في السير أعلام الوصال فشمروا يا خيبة الكسلان. ورأوا على بعد خياما مشرفات مشرقات النور والبرهان. فتيمموا تلك الخيام فآنسوا فيهن أقمارا بلا نقصان. من قاصرات الطرف لا تبغي سوى محبوبها من سائر الشبان. قصرت عليه طرفها من حسنه والطرف في ذا الوجه للنسوان. يا مطلق الطرف المعذب في الأولى جردنا عن حسن وعن إحسان. لا تسبينك صورة من تحتها الداء الدوي تبوء بالخسران. قبحت خلائقها وقبح فعلها شيطانة في صورة الإنسان. تنقاد للأنذال والأرذال هم أكفاؤها من دون ذي الإحسان. ما ثم من دين ولا عقل ولا خلق ولا خوف من الرحمن. وجمالها زور ومصنوع فإن تركته لم تطمح لها العينان. طبعت على ترك الحفاظ فما لها بوفاء حق البعل قط يدان. إن قصر الساعي عليها ساعة قالت وهل أوليت من إحسان. أو رام تقويما لها استعصت ولم تقبل سوى التعويج والنقصان. أفكارها في المكر والكيد الذي قد حار فيه فكرة الإنسان. فجمالها قشر رقيق تحته ما شئت من عيب ومن نقصان. أما جميلات الوجوه فخائنات بعولهن وهن للأخدان. والحافظات الغيب منهن التي قد أصبحت فردا من النسوان. فانظر مصارع من يليك ومن خلا من قبل من شيب ومن شبان. وارغب بعقلك أن تبيع العالي الباقي بذا الأدنى الذي هو فاني. إن كان قد أعياك خود مثل ما تبغي ولم تظفر إلى ذا الآن. فاخطب من الرحمن خودا ثم قدم مهرها ما دمت ذا إمكان. ذاك النكاح عليك أيسر إن يكن لك نسبة للعلم والإيمان. والله لم تخرج إلى الدنيا للذة عيشها أو للحطام الفاني. لكن خرجت لكي تعد الزاد للأخرى فجئت بأقبح الخسران. أهملت جمع الزاد حتى فات بل فات الذي ألهاك عن ذا الشان. والله لو أن القلوب سليمة لتقطعت أسفا من الحرمان. لكنها سكرى بحب حياتها الدنيا وسوف تفيق بعد زمان. أخي الحبيب، كن صاحب همة عالية وعزيمة صادقة لتنال الفضل والكرامة ولتنال نعيم الحور العين. فاسمع صفات عرائس الجنات ثم اختر
أي الطريق تختار؟ اسمع لابن القيم ماذا يقول عن صفات عرائس الجنات. فاسمع صفات عرائس الجنات ثم اختر لنفسك يا أخ العرفان. حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أجمل النسوان، حتى يحار الطرف في الحسن الذي قد ألبست، فالطرف كالحيران. ويقول لما أن يشاهد حسنها سبحان معطي الحسن والإحسان. والطرف يشرب من كؤوس جمالها فتراه مثل الشارب النشوان. كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد 8. والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت ذوائب الأغصان. ويقول سبحان الذي ذا صنعه سبحان متقن صنعة الإنسان. لا الليل يدرك شمسا فتغيب عند مجيئه حتى الصباح الثاني. والشمس لا تأتي بطرد الليل بل يتصاحبان كلاهما أخوان. وكلاهما مرآة صاحبه إذا ما شاء يبصر وجهه يريان. فيرى محاسن وجهه في وجهها وترى محاسنها به بعيان. عمر الخدود ثغورهن لآلئ سود العيون فواتر الأجفان. والبرق يبدو حين يبسم ثغرها فيضيء سقف القصر بالجدران. ولقد روينا أن برقا ساطعا يبدو فيسأل عنه من بجنان. فيقال هذا ضوء ثغر ضاحك في الجنة العليا كما تريان. لله لاثم ذلك الثغر الذي في لثمه إدراك كل أمان. ريانة الأعطاف من ماء الشباب فغصنها بالماء ذو جريان. لما جرى ماء النعيم بغصنها حمل الثمار كثيرة الألوان. فالورد والتفاح والرمان في غصن تعالى غارس البستان. والقد منها كالقضيب اللدن في حسن القوام كأوسط القضبان. في مغرس كالعاج تحسب أنه عال النقى أو واحد الكثبان. لكنهن كواعب ونواهد فثديهن كألطف الرمان. والجيد ذو طول وحسن في بياض واعتدال ليس ذا نكران. والمعصمان فإن تشأ شبههما بسبيكتين عليهما كفان. كالزبد ليلا في نعومة ملمس أصداف در دورت بوزان. والصدر متسع على بطن لها حفت به خصران ذات 8. وإذا انحدرت رأيت أمرا هائلا ما للصفات عليه من سلطان. لا الحيض يغشاها ولا بول ولا شيء من الآفات في النسوان. وجماعها فهو الشفاء لصبها فالصب منه ليس بالضجران. وإذا يجامعها تعود كما أتت بكرا بغير دم ولا نقصان. ولقد روينا أن شغلهما الذي قد جاء في ياسين دون بيان.
شغل العروس بعرسه من بعد ما عبثت به الأشواق طول زمان. بالله لا تسأله عن أشغاله، تلك الليالي شأنه ذو شان. واضرب لهم مثلا بصب غاب عن محبوبه في شاسع البلدان، والشوق يزعجه إليه وما له بلقائه سبب من الإمكان. وافى إليه بعد طول مغيبه عنه، وصار الوصل ذا إمكان. أتلومه إن صار ذا شغل به، لا والذي أعطى بلا حسبان. يا رب غفرا قد طغت أقلامنا، يا رب معذرة من الطغيان. واسمع للمشتاق ابن القيم يرحمه الله كيف يصف ويزيد الوصف أكثر وأكثر في صفات عرائس الجنات. اسمع ماذا يقول: أقدامها من فضة قد ركبت من فوقها ساقان ملتفان، والساق مثل العاج ملموم يرى مخ العظام وراءه بعيان. والريح مسك والجشوم نواعم، واللون كالياقوت والمرجان. وكلامها يسبي العقول بنغمة زادت على الأوتار والعيدان. وهي العروب بشكلها وبدلها، وتحبب للزوج كل أوان. وهي التي عند الجماع تزيد في حركاتها للعين والأذنان لطفا وحسن تبعل وتغنج وتحبب تفسير ذي العرفان. تلك الحلاوة والملاحة أوجب إطلاق هذا اللفظ وضع لسان. فملاحة التصوير قبل غناجها هي أول وهي المحل الثاني. فإذا هما اجتمعا لصب وامق بلغت به اللذات كل مكان. أتراب سن واحد متماثل، سن الشباب لأجمل الشبان. بكر فلم يأخذ بكارتها سوى المحبوب من إنس ولا من جان. حصن عليه حارس من أعظم الحراس بأسا شأنه ذو شان. فإذا أحس بداخل للحصن ولا هاربا فتراه ذا إمعان. يعطى المجامع قوة 100 التي اجتمعت لأقوى واحد الإنسان. وبقوة 100 التي حصلت له أفضى إلى 100 بلا خوران. وأعفهم في هذه الدنيا هو الأقوى هناك لزهده في الفاني. فاجمع قواك لما هناك وغمض العينين، واصبر ساعة لزمان. ما هاهنا والله ما يسوي قلامة ظفر واحدة ترى بجنان. ما هاهنا إلا النقار وسيء الأخلاق مع عيب ومع نقصان. هم وغم دائم لا ينتهي حتى الطلاق أو الفراق الثاني. لا تؤثر الأدنى على الأعلى فإن تفعل رجعت بذلة وهوان. أخي الحبيب، زد سماعك أكثر لتشتاق، نعم لتشتاق لذلك النعيم المقيم هناك، وذلك بعملك الصالح ومراقبتك لله سبحانه وتعالى. فاسمع
فاسمع للحورية كيف تبدو في حلتها ولبسها. اسمع لابن القيم يرحمه الله كيف يصف ذلك: وإذا بدت في حلة من لبسها وتمايلت كتمايل النشوان، تهتز كالغصن الرطيب وحمله ورد وتفاح على رمان، وتبخترت في مشيها ويحق ذاك لمثلها في جنة الحيوان، ووصائف من خلفها وأمامها وعلى شمائلها وعن أيمان، كالبدر ليلة تمه قد حف في غسق الدجى بكواكب الميزان، فلسانه وفؤاده والطرف في دهش وإعجاب وفي سبحان، فالقلب قبل زفافها في عرسه والعرس إثر العرس متصلان، حتى إذا ما واجهته تقابلا أرأيت إذ يتقابل القمران. فسل المتيم هل يحل الصبر عن ضنب وتقبيل وعن فلتان، وسل المتيم أين خلف صبره في أي واد أم بأي مكان، وسل المتيم كيف حالته وقد ملئت له الأذنان والعينان، وسل المتيم كيف عيشته إذن وهما على فرشيهما خلوان، يتساقطان لآلئا منثورة من بين منظوم كنظم جمان، وسل المتيم كيف مجلسه مع المحبوب في روح وفي ريحان، وتدور كاسات الرحيق عليهما بأكف أقمار من الولدان، يتنازعان الكأس هذا مرة والخود أخرى ثم يتكئان، فيضمها وتضمه أرأيت معشوقين بعد البعد يلتقيان، غاب الرقيب وغاب كل منكد وهما بثوب الوصل مشتملان، ويزيد كل منهما حبا لصاحبه جديدا سائر الأزمان، ووصاله يكسوه حبا بعده متسلسلا لا ينتهي بزمان، يا غافلا عما خلقت له انتبه، جد الرحيل فلست باليقظان، سار الرفاق وخلفوك مع الأولى قنعوا بذا الحظ الخسيس الفاني، ورأيت أكثر من ترى متخلفا فتبعتهم فرضيت بالحرمان، منتك نفسك باللحاق مع القعود عن المسير وراحة الأبدان، ولسوف تعلم حين ينكشف الغطاء ماذا صنعت وكنت ذا إمكان. أيها الأحبة، كل ما ذكر من النعيم المقيم عند رب العالمين في الجنة لا يساوي شيئا أمام أفضل وأجل نعيم في الجنة. أتدرون ما هذا النعيم؟ إنه رؤية أهل الجنة لربهم في الجنة، إنه كالبدر ليلة تمامه وكماله، إنه الله جل جلاله. اللهم لا تحرمنا رؤيتك، اللهم لا تحرمنا رؤيتك بسوء ما عندنا من الذنوب والمعاصي. اسمع أخي الحبيب وأختي المسلمة لابن القيم ماذا يقول عن ذلك: ويرونه سبحانه من فوقهم نظر العيان كما يرى القمران، هذا تواتر عن رسول الله لم ينكره إلا فاسد الإيمان.
وأتى به القرآن تصريحا وتعريضا، هما بسياقه نوعان، وهي الزيادة قد أتت في يونس تفسير من قد جاء بالقرآن. ورواه عنه مسلم بصحيحه يروي صهيب ذا بلا كتمان، وهو المزيد كذاك فسره أبو بكر هو الصديق ذو الإيقان. وعليه أصحاب الرسول وتابعوهم بعدهم تبعية الإحسان. ولقد أتى ذكر اللقاء لربنا الرحمن في سور من الفرقان. ولقاؤه إذ ذاك رؤيته حكى الإجماع فيه جماعة ببيان. وعليه أصحاب الحديث جميعهم لغة وعرفا ليس يختلفان. هذا ويكفي أنه سبحانه وصف الوجوه بنظرة بجنان، وأعاد أيضا وصفها نظرا، وذا لا شك يفهم رؤية بعيان. ولقد أتى في سورة التطفيف أن القوم قد حجبوا عن الرحمن، فيدل بالمفهوم أن المؤمنين يرونه في جنة الحيوان، بينهم في عيشهم وسرورهم ونعيمهم في لذة وتهاني. وإذا بنور ساطع قد أشرقت منه الجنان قصيها والداني، رفعوا إليه رؤوسهم فرأوه نور الرب لا يخفى على إنسان. وإذا بربهم تعالى فوقهم قد جاء للتسليم بالإحسان، قال السلام عليكم فيرونه جهرا تعالى الرب ذو السلطان. فيه تجلى الرب جل جلاله ومجيئه وكلامه ببيان، وكذاك رؤيته وتكليم لمن يختاره من أمة الإنسان. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن منادي جنة الحيوان، يا أهلها لكم ندى الرحمن وعد وهو منجزه لكم بضمان. قالوا أما بيضت أوجهنا كذا أعمالنا أثقلت في الميزان، وكذاك قد أدخلتنا الجنات حين أجرتنا من مدخل النيران. فيقول عندي موعد قد آن أن أعطيكموه برحمتي وحناني، فيرونه من بعد كشف حجابه جهرا، روى ذا مسلم ببيان. وألذ شيء للقلوب فهذه الأخبار مع أمثالها هي بهجة الإيمان. والله لولا رؤية الرحمن في الجنات ما طابت لذي العرفان. أعلى النعيم نعيم رؤية وجهه وخطابه في جنة الحيوان. وأشد شيء في العذاب حجابه سبحانه عن ساكن النيران. وإذا رآه المؤمنون نسوا الذي هم فيه مما نالت العينان، فإذا توارى عنهم عادوا إلى لذاتهم من سائر الألوان.
والله ما في هذه الدنيا ألذ من اشتياق العبد للرحمن، وكذاك رؤية وجهه سبحانه هي أكمل اللذات للإنسان. أما كلام الرب جل جلاله مع أهل الجنة في يوم المزيد فما أعظمه من نعيم وما أجله من فضل للمؤمنين هناك. اسمع لابن القيم يرحمه الله ماذا يقول عن ذلك: أوما علمت بأنه سبحانه حقا يكلم حزبه بجنان، فيقول جل جلاله هل أنتم راضون؟ قالوا نحن ذو رضوان. أم كيف لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم ينله قط من إنسان، ويسلم الرحمن جل جلاله حقا عليهم وهو في القرآن، وكذاك يسمعهم لذيذ خطابه سبحانه بتلاوة الفرقان. أوما سمعت بشأنهم يوم المزيد وأنه شأن عظيم الشان، هو يوم جمعتنا ويوم زيارة الرحمن وقت صلاتنا وأذان. والسابقون إلى الصلاة هم الأولى فازوا بذاك السبق بالإحسان، سبق بسبق والمؤخر هاهنا متأخر في ذلك الميدان، والأقربون إلى الإمام فهم أولو الزلفى هناك فهاهنا قربان، قرب بقرب والمباعد مثله بعد ببعد حكمة الديان، ولهم منابر لؤلؤ وزبرجد ومنابر الياقوت والعقيان. هذا وأدناهم وما فيهم دني من فوق ذاك المسك كالكثبان، ما عندهم أهل المنابر فوقهم مما يرون بهم من الإحسان، فيرون ربهم تعالى جهرة نظر العيان كما يرى القمران، ويحاضر الرحمن واحدهم محاضرة الحبيب يقول يا ابن فلان هل تذكر اليوم الذي قد كنت فيه مبارزا بالذنب والعصيان، فيقول رب أما مننت بغفرة قدما فإنك واسع الغفران، فيجيبه الرحمن مغفرة التي قد أوصلتك إلى المحل الداني، ويظلهم إذ ذاك منه سحابة تأتي بمثل الوابل الهتان، بيناهم في النور إذ غشيتهم سبحان منشيها من الرضوان، فتظل تمطرهم بطيب ما رأوا شبها له في سالف الأزمان، فيزيدهم هذا جمالا فوق ما لهم وتلك مواهب المنان، فيقول جل جلاله قوموا إلى ما قد ذخرت لكم من الإحسان، يأتون سوقا لا يباع ويشترى فيه فخذ منه بلا أثمان، لله سوق قد أقامته الملائكة الكرام بكل ما إحسان، فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به أذنان،
كلا ولم يخطر على قلب امرئ فيكون عنه معبرا بلساني. وهل لذا السوق الذي من حله نال التهاني كلها بأماني. يدعى بسوق تعارف ما فيه من صخب ولا غش ولا أيمان. يا من تعوض عنه بالسوق الذي ركزت لديه راية الشيطان. لو كنت تدري قدر ذاك السوق لم تركن إلى سوق الكساد الفاني. فإذا هم رجعوا إلى أهليهم بمواهب حصلت من الرحمن قالوا لهم أهلا ورحبا ما الذي أعطيتم من ذا الجمال الثاني. والله لازددتم جمالا فوق ما كنتم عليه قبل هذا الآن. قالوا وأنتم والذي أنشأكم قد زدتم حسنا على الإحسان. لكن يحق لنا وقد كنا إذا جلساء رب العرش ذي الرضوان. فهم إلى يوم المزيد أشد شوقا من محب للحبيب الداني. هذا وخاتمة النعيم خلودهم أبدا بدار الخلد والرضوان. أوما سمعت منادي الإيمان يخبر عن مناديهم بحسن بيان. لكم حياة ما بها موت وعافية بلا سقم ولا أحزان. لكم حياة ما بها موت وعافية بلا سقم ولا أحزان. ولكم نعيم ما به بؤس وما لشبابكم هرم مدى الأزمان. كلا ولا نوم هناك يكون ذا نوم وموت بيننا أخوان. سمعت ذاك النعيم المقيم على لسان ابن القيم رحمه الله. إن الجنة أحبتي في الله قيعان. نعم إنها قيعان وإن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إن غراس الجنة تقوى الله سبحانه وتعالى ومراقبتك لله في كل شيء من حياتك. إن قيعان الجنة ونعيم الجنة لا ينال بأي شيء من أعراض الدنيا الزائلة. إن الجنة نعيم مقيم لمن عمل صالحا في هذه الدار. فاسمع لابن القيم كيف يصف غراس الجنة في الكلام الطيب والعمل الصالح. فاسمع له ماذا يقول. أوما سمعت بأنها القيعان فاغرس ما تشاء بذا الزمان الفاني. وغراسها التسبيح والتكبير والتحميد والتوحيد للرحمن. تبا لتارك غرسه ماذا الذي قد فاته من مدة الإمكان. يا من يقر بذا ولا يسعى له بالله قل لي كيف يجتمعان. أرأيت لو عطلت أرضك من غراس ما الذي تجري من البستان. بالله ما عذر امرئ هو مؤمن حقا بهذا ليس باليقظان. بل قلبه في رقدة فإذا استفاق فلبسه هو حلة الكسلان.
تالله لو شاقتك جنات النعيم طلبتها بنفائس الأثمان، وسعيت جهدك في وصال نواعم وكواعب بيض الوجوه حسان، جليت عليك عرائس والله لو تجلى على صخر من الصوان، رقت حواشيه وعاد لوقته ينهال مثل نقم من الكثبان، لكن قلبك في القساوة جاز حد الصخر والحصباء في أشجان، لو هزك الشوق المقيم وكنت ذا حس لما استبدلت بالأدوان، أو صادفت منك الصفات حياة قلب كنت ذا طلب لهذا الشان، خود تزف إلى ضرير مقعد يا محنة الحسناء بالعميان، شمس تزف إليه ماذا حيلة العنيل في الغشيان، يا سلعة الرحمن لست رخيصة بل أنت غالية على الكسلان، يا سلعة الرحمن ليس ينالها في الألف إلا واحد الاثنان، يا سلعة الرحمن ماذا كفؤها إلا أولو التقوى مع الإيمان، يا سلعة الرحمن سوقك كاسد بين الأراضي سفلة الحيوان، يا سلعة الرحمن أين المشتري فلقد عرضت بأيسر الأثمان، يا سلعة الرحمن هل من خاطب فالمهر قبل الموت ذو إمكان، يا سلعة الرحمن كيف تصبر الخطاب عنك وهم ذو إيمان، يا سلعة الرحمن لولا أنها حجبت بكل مكاره الإنسان ما كان عنها قط من متخلف وتعطلت دار الجزاء الثاني، لكنها حجبت بكل كريهة ليصد عنها المبطل المتواني، وتنالها الهمم التي تسمو إلى رب العلا بمشيئة الرحمن، فاتعب ليوم معادك الأدنى تجد راحاته يوم المعاد الثاني. من إصداراتنا لفضيلة الشيخ عبد الواحد بن رجاء المغربي قصائد مختارة في الآداب والأخلاق. إلى الملك الأعلى الذي ليس فوقه مليك يرجى سيبه في المتاعب، إلى الصمد البر الذي فاض جوده وعم الورى طرا بجزل المواهب. وقريبا النوني القحطاني. تقبلوا تحيات إخوانكم في مؤسسة الصهيل اليرموك بالتعاون مع تسجيلات اليرموك بالمدينة النبوية. هاتف رقم 04-823-1139. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.